لبيك يا حسين. لبيك يا عباس. ها قد ارتفعت الراية، راية العزاء والحزن الأبدي، راية إنا فتحنا بأرض الطفوف، ومعها ترتفع آمال المحبين، فاقصدوها بقلوبكم، اطلبوها لحوائجكم، وجددوا معها الميثاق، جددوا العهد مع هذه الراية ومع حامل الراية وإمامها، مع حامل اللواء الذي تفانى لأجل سيد الشهداء، والذي ملك الماء